Okay يا هلا اعزائي المشاهدين والمشاهدات، معكم جورج خليف اول حلقة من اول سلسلة من لعبة Minecraft single player. ف yep بترككم على المقطع وخليني اورجيكم ايش بنيت امبارح. عملت العالم فما عملتش كتير اشياء، ف yep خليني اورجيك كم اشي ويلا. طبعا هذا البيت هو مبني من sandstone، هذا اللي بتلاقيه تحت الرمل مثل ما شايفين. انا عامل شوية حفر، ف yep لقيته من تحت واخدته وبنيت هذا البيت. ف yep البيت ببلش من هون، بعد ما لقيتش خرفان بهالمنطقة تأكدوا انه عمل ضغط. ف yep وهنا بخلص، هو تقريبا مش رح يخلص اليوم. رح اعمل معاكم مزرعة تحت على البحر عشان نستغل المياه الموجودة من تحت، لاني بعد مش ملاقي iron، بس لقيت شوية iron. هي هين تلات iron ات، تلات iron ore. ف yep مش رح اعمل فيهم bucket مي اجيب مي واوديهم. ف yep رح نعمل المزرعة على هذا الشط منيم الشجر معكم كل شي اليوم. ف yep اول شي رح نعمله، رح نعمل caving سريع بسيط. Okay، اول شي بدي اعمل بس نجيب هدولا وبدي اعمل شمع. Okay، خلينا ناخذ خشب. Okay okay، ف yep هيك عملنا شوية كم شمعة، تقريبا stack شمع. راح نحتاج يمكن خشب قبل ال caving. هو انا لحد هسه ما لقيتش cave منيح، بس لقيت نزلت تحت انا اعمل caving بدل ما ادور عليه، انا عملته. ف yep هون هاي المنطقة، طبعا كل الغراض لحد هسه stone بعدها. مش شايفين انا هون كنت. Okay طيب اليوم رح نعمل caving بهاي المنطقة، رح نعمل caving هنا، يعني رح نمشي عادي هيك ونلاقي لنا شوية iron وشوية منتجات. طب خليني اشوف انا وين، انا على 60. Okay مش رح نلاقي diamond طبعا من اولها يعني. Okay يا هذا هو ال sandstone اللي بنيت منه بيتي، طبعا رح اخذ منه بحالة رح اوسع بيتي بالمستقبل، رح اضل اعمل بيتي منه. ف yep خلينا نكمل. وصلت لهاي المرحلة وبلشت اسمع صوت bat اللي هو الخفاش، فيمكن في cave هون قريب. خلينا اعمل هالحركة. Okay معي خشب عشان اعمل crafting table. Okay فيش اشي، كانت اشاعة. نروح من هون نجرب شوي. سامعين صوت ال bat الخفاش فوقي؟ Okay رح نكمل بالطريق اللي عملناه وننزل. بركي لقينا لنا cave او كسر. Okay ما بركي لقينا لنا cave او iron. لحد هسه ما لقيتش iron شيلي بهاي نزلي، فابصر الحظ معنا اليوم شكله مش ماشي. Okay بعدين اول الطريق مش مشكلة. اوه بسم الله. Okay انا حاليا بلعب اللعبة على peaceful، فبحبش ابدا اللعبة على اشي صعب، فعشان هيك بتشوف مش راح تلاقوا زومبي، بس كأنه منور المحل كتير. Okay محل خرافي. Okay بس خلينا نحط علامة من هون. Okay iron، بدي احط علامة من انا من هون نزلت، فشوي بس احط درجات. Okay حطيت هاي العلامة، الاشي علامة نوعا ما علامة. Okay فبروح اصعد اجيب ال iron اللي شفناه فوق. Okay okay وناخد شوية فحم لانه بعدني بدي اعمل فرن. Okay في مي غير. Okay يمكن اعمل لسه هون فرن بقلب ال cave، وتكون هاي الحلقة caving، والحلقة الجاي تكون حلقة المزرعة ان شاء الله، وحلقة المزرعة وتظبيط الوضع، وبركي لقينا لنا شوية حيوانات تحول المنطقة وجبناهن ويمكن كاثرهن. Okay بنكسرهن، حلو الفكرة. ف yep خلينا نجيب ال iron، بتمنى تقصروش معنا بالدعم باللايكات. Okay شفت لافا؟ لا. Okay بتمنى تقصروش معنا باللايكات لانه اللايكات تدعم وبتخلينا نكمل. ف yep okay okay انا طبعا لميت شوية gravel من عندي بالمنطقة اللي نزلت منها اسا، خلف الكواليس يعني، عشان راح احتاج بركي عملنا لنا الولاعة لل Nether بالمستقبل. Okay هوبا هذا المحل كتير حلو، بتلاقي من فيه من شيء. Okay خلينا نغمض عينينا شوي عن الفحم وناخد شيء تاني احسن من الفحم. Okay عم بفكر اعمل pickaxe، pickaxe من ال bat اللي سمعنا صوته. Okay عم بفكر اعمل pickaxe من iron عشان اسرع، واذا طلع لنا diamond او redstone او اي او lapis راح نحتاجه طبعا بالمستقبل بهذا العالم، فاذا طلع لنا راح نحتاجه. Okay هسه انا بدي اعمل طريق درج. Okay انا بدي الم هسه، بدي الم كل ال iron الموجود، انا راح احتاج iron بالبداية عشان اعمل دروع او اظبط وضع سيف، pickaxe، axe، كل شيء، كل. Okay طيب يلا مش مشكلة. Okay ف بسم الله. Okay حلو. وين شفنا احنا okay هي تحت. okay انا ليش جاي مع الشجر؟ okay خلينا نعمل هيك. okay حلو، راح العب يمكن اول حلقتين ثلاثة peaceful بس، وبعدين راح ابلش هاي العب مع easy normal هيك، ابلش شوي. اوه gold حلو. okay قلت لكم لازم اساوي pickaxe iron. خلينا نروح لل iron لغاية. okay اوبا يا ولد. okay okay هسه راح يوقعوا هدول تحت في، خلينا نعمل هيك. اوه redstone حلو. okay شكلنا محل كتير حلو. لو شفنا redstone و gold، فال gold يمكن رح نستفيد منه بس بشغلة واحدة، نعمل golden apple. بالنسبة لل redstone ابصر اذا بالمستقبل رح نحتاجه طبعا. اوبا okay هون في block، هون فيش. okay في هون فيش، هون فيش تحت. okay حلو. okay بننزل هون. okay هسه رح نعمل crafting table ونعمل فرن عشان نجيب pickaxe iron وبسم الله. طيب بنجيب الخشب، بنعمل هاي الحركة الحلوة، بنعمل achievement ما عملته يا معود. okay فراح احط نجيب الفرن، نحط الفحم هون وبنحط ال iron. فراح نبلش نشوي ال iron، نشوي نحرقه، بعرف شو بقولوا لها الكلمة. okay صوت اللعبة كتير عالي، music. okay يمكن هيك احسن. okay ان شاء الله صوتي بيطلع اعلى من صوت اللعبة. ف yep okay gold، خلينا نقيمه بال pickaxe iron، انا مش متأكد انه بقيم بال pickaxe stone. ف yep iron تين كمان iron. okay خلينا نسكر هاي المي. اوه sand، ليش جايبين sand؟ okay خلينا نستعمل. okay نشوف. okay حلو، فرح نعمل هيك ونجيب هدول ونعمل هيك بهذا الشكل. okay ف yep زي ما شايفين جبنا pickaxe iron. خلينا نحرق كل الفحم، خلينا نحرق كله عادي. okay حتى نقيم ال gold. حلو gold، 2 3 4. okay هسه احنا نعمل golden apple راح نحتاج حوالي 8 يمكن، خلينا نتأكد بس. 8. فاحنا معنا 8. اوه بالضبط، يعني راح يكون ال gold هيك بس نشوي طبعا، وال golden apple تحته. ف yep حلو، يمكن نطلع لنا gold apple من اولها، يعني بحالة رحنا على ال Nether بالوقت القادم. okay ليش انا بكسر؟ okay راح اكسر بهذا حاليا، بس الاشياء المهمة راح اكسر بال pickaxe ال iron. okay في iron طلعت فوق. okay ف yep خلي ال iron للجنب، مثل صار معنا حوالي نص stack iron، اكتر من نص stack بشوي. okay اسكر المي، لا عالي كتير. okay انا شفت redstone في المنطقة هاي، redstone هيك هياته. حلو. okay هذا هاي المنطقة او هذا الكهف نسيت شو اسمه، بس في يعني كهف جديد بال 1.11، يعني 1.11. okay صار معنا 13 redstone. حلو. okay حلو، 27 redstone. okay ف حلو. okay gold. انا راح اخلي ال iron من الاخر. نحاول ناخذ الاشياء الاهم من ال iron، وان شاء الله بحفظ هذا ال cave وبرجع له بالحلقات المستقبليه. فخلينا نكمل هون لعب، نكمل بحث. في شيء؟ لا في شيء. okay okay خلينا نجمع شوية iron راح احتاجه. كان المفروض اصور هالحلقة مع شخص كتير، يعني شخص مميز، هو YouTuber صاعد، YouTuber صاعد يعني عنده حوالي 2000 مشترك، فكان لازم تكون هاي الحلقة مميزة، أول حلقة وأصور مع حدا YouTuber معروف. فما صارش إنه استعجلت وصورتها إسا، كان المفروض يعني أنا قاعد أصور ساعات الصبح، كان لازم نصور بساعات الليل معه، ف يمكن نصور معه بالحلقة الجاي. هسه انتو اكتبوا لي بالتعليقات، يعني إذا صار عندي جمهور. okay انتو اكتبوا لي بالتعليقات ايش بدكم حلقات جاي، single player، حرب البيت، CubeCraft. طبعا انا عندي الاصلية زي ما شايفين، سكني blue zap. okay فاكتبوا لي بالتعليقات. okay وبنشوف شو بصير ان شاء الله خير. okay iron. okay لحد هسه بكفي ال iron اللي معنا. طيب صار معنا حوالي، okay okay كتير. iron شي مهم. okay هاي اللافا خلينا نسكرها، معيش bucket مي، اسوي bucket مي. okay خلص لا فيش داعي. okay okay بس شوي هيك مي. بس بدي اساوي شغلة قبل، اني راح اساوي، راح اساوي pickaxe من cobblestone حاليا. افضل انه مش افضل يعني، تعال راح ينكسر يعني شوي بكسر، فراح اسكر هون بال cobblestone عادي لانه معيش مي، مع لسه طلعت iron، بس بالحلقات المستقبلية راح يكون في مي. okay خلينا نعمل هيك زيادة. okay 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 حلو، هاي صعدنا. okay خلينا نجيب شوية فحم، معناش فحم، حطيناهم كلهم بعض. okay okay فحم و level حلو. okay صار. okay خلي الفحم للاخر حاليا. ايه خلينا نكمل طريقنا اللي بلشنا فيه. وكان في مي كتير، يمكن مرات بيطلع شيء بقلب المي، فخلينا ندور. okay فيش اشي، فيش diamond اشي محرز او lapis او emerald، فراح نحتاج يمكن بالمستقبل. ايه رح نحتاجه، اقصد راح نلاقيه بالمستقبل ان شاء الله، ان شاء الله. وبس. okay جمعنا يمكن حوالي stack iron، أنا راح نحتاجه اولها بس، بعدين مش راح نحتاج ال iron ابدا. okay up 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 up. okay okay صار معنا iron حلو. okay شكله هذا ال up. okay شكله هذا ال هلا هلا ورع هلا. okay هذا الكهف شكله ملان iron، نسميه كهف ال iron. okay راح تكون عنوان الحلقة اليوم كهف ال iron، وان شاء الله يطلع منه خير تاني غير ال iron. okay يعني يمكن نطلع اليوم بهاي الحلقة ستكين iron. okay اعذروني اذا كانت حلقة يعني مملة شوي اذا بس فيها iron هيك، لانه كنت راح اسوي حلقة، كنت راح اسوي حلقة طويلة حوالي تلت ساعة 20 دقيقة يعني، فهيك يكون فيها ال farm مع ال caving، طلع اشي حلو. ف بس الصلاحية والاشي مينفعش يكون عندي يمكن عدد محدد من المشتركين او فيديوهات مشاهدات عالية، يعني عشان يكون عندي، عشان انزل، يعني مش انزل فيديو 10 دقايق وفيش عندي حدا انزل له اياه. فاتمنى تدعموني عشان نصير ننزل لكم حلقات طويلة. okay هات نشوف شو وضع ال iron عندنا. اوبا. okay بظن خلينا ناخذ الهاي، خلص خلينا شو قد ايه عنده. بس نطلع من هذا ال cave جمعنا شوية فحم، بحاول اسرع لكم هاي اللقطة وانا اجمع فحم. okay iron بقلب الهاي، فان شاء الله تدعمونا عشان نتابع بالحلقة بالسلسلة بالقناة فبلوزة. طبعا هو خليني اشرح شوي عني. قناة فبلوزة بنعملت على اساس اني اصور مع كمان شابين، يعني نصور، تعرف انه كل واحد له لون زاب زاب، يعني صاعقة او برق، ف هيك بعرف زي الزاب اللي ب Clash Royale. طبعا مش رح اصور على Clash Royale يعني، بس قناة لل Minecraft. ف شو اسمه، فكنا راح نصور مع بعض، بس كل واحد عنده مشكلة وابصر ايش. okay فصورت لحالي خلص، بطلت استنى حدا وادعس. okay في iron فوق. كم فحم؟ معناش فحم غير هدول. طيب مش مهم، بس نروح على البيت. okay صراحة اطلع على البيت، بحاول ادور شوية حيوانات. خلص ال cobblestone. okay حدور على الحيوانات عشان نعمل، عشان طبعا بدور على خرفان. بس حاليا انا مش محتاج اكل لانه بلعب هاي peaceful، ف وفي عنا obsidian بالمستقبل راح نحتاجه. okay هذا فحم. okay كل هذا فحم. okay احنا جينا من فوق. okay خلينا نطلع، بس بجيب شوية بلوكات للطلعة يمكن راح نحتاج. okay حلو حلو. بالنسبة للي يعني نضمن حالنا للمستقبل، جماعة ال game mode، يعني إذا لقيت إشي ثمين خلف الكواليس وجيت صورته وقلت له ال game mode، ف okay من وين جينا احنا اصلا؟ okay يمكن فشوفوا game mode مثلا 1 you do not have permission، يعني انا طافيها انه اول ما سويت العالم ما حطيتش مع ال cheats. ال cheats هي يعني بتستخدم اكواد ال Java وال Mojang هذولا اللي هن عاملينهن يعني. okay في طريق من هون. okay مسك. فطفيت عشان يكون لعب game حلوة، نلعب عادي. okay iron، كأن انا جيت من هون، لا ما جيتش من هون، جيت من فوق. okay فعشان نصور اشي حلو ويكون تصوير عادي بدون غش، يعني يمكن غيرنا بغش بس احنا بدناش نغش. okay فمثل ما شفتوا بنفعش استعمل ولا اي كود من الاكواد. وطبعا راح اصور عندي عالم single player اللي هو creative، راح يمكن اصور فيه مثلا تصنع اشياء، او يمكن شغل redstone، مع مش هالقد او redstone، بس بخترع نخترع اشياء. وان شاء الله الحلقات الجاية راح يكون فيها مفاجآت، اللي الحلقات اللي راح العب فيها مع ناس، هدول الناس راح يكونوا ناس مميزين معروفين، يعني ان شاء الله بدعمونا قناتنا وناس بتحبوهن. okay شوف فتحنا طريق. okay ناس بتحبوهن كثير، ف okay تدعمونا ان شاء الله اليوم للحلقات الجاي. okay هذا كهف كبير بدناش نضيع، خلينا نحط علامة خشب. okay ليش الخشب هيك؟ احنا اجينا من هون. okay حلو، كان ما استخدمتش شمع لانه هذا منور. okay فطر، يمكن نحتاج نسوي اكل. هاي الفطر. spawner zombie، اوبا اوبا حلو. okay يا من اول حلقة لقينا spawner. okay حاليا فيش، راح يمكن راح استغله واعمل عشان اخذ XP بالمستقبل، بس حاليا فيش، عم بلعب peaceful فمش راح يطلع، مش راح يرسبن الزومبي، فخلينا هيك احطه عشان ما يرسبنش اذا لعبنا بالمستقبل. اوبا ايه تطويرة unbreaking حلو. golden apple notch، اوبا هاي ال golden apple بتكلف، يعني خلينا نقول ال crafting table هون 9، ف مثلا هون 9 و1، يعني بدك تساوي بلوكة gold بدها 9، ف 9 و9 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 و9، يعني 9 في 9 بدها 81 gold عشان تساوي هاي ال golden apple. oh my god. okay و string رح نساوي منهن bow، حلو بنفع من اولها. okay و rotten flesh يمكن نبدلهن اذا لقينا قريب بالمستقبل. اوه saddle حلو، بنساوي حصان. و golden apple حلو. bucket مي، شو قلت لك اول ما بلشنا الحلقة بديش اساوي bucket مي، بديش استخدم ال iron، فطلع لي 2 bucket حلو. okay iron حلو. عظم يمكن ينفعنا ترويض الكلب او نعمل bone meal. gunpowder كتير بنفعنا. okay حلو، حتى نحط علامة، مش عارف كيف تحط علامة هون. okay هاي من اولها spawner، خلاص غيرنا العنوان من كهف الزومبي، يعني من كهف ال iron ل spawner. ايش هالشكل هذا؟ شو هالشكل؟ okay طبعا احنا جينا من هون، في شي هون؟ okay شكله في طريق حتى ناخذ الفطر، يعني اكل زيادة. okay مسك. okay هسه بدي احط علامات عشان اعرف هذا ال spawner اللي هون، بس خليني اخذ screenshot للاحداثيات تاعته عشان ارجع له في المستقبل الجميل، يعني اذا ضيعناه. okay هاي خشب هون وهون خشب، احنا مشيناش من هون لا. okay خلينا نشوف المنطقة. okay يمكن انا راح ارجع هسه اخذ، ما اخذتش هذا في شتاء. okay ما اخذتش ال هاي المنطقة حلوة. مرة لقيت هون تنتين diamond، يعني بعالم تاني لقيت 2 diamond هون بالضبط كانوا. okay خلص اجمع iron لحد هسه بزيادة. okay كم هون iron؟ stack ستاكين، ستاكين وشوي مع iron، حلو. يعني stack هذا مع هذا مع هدول. my god ال apple مطور 81 gold بدها عشان نسويها. oh my god. okay iron iron ثم iron. okay احنا جايين من هون صح؟ iron iron ثم iron. Gravel، بسم الله شوي، هاي منطقة خطرة يعني زي ما gravel ورحت تحته رحت فيها. okay انا هذا الكهف شكله كبير، خلص خشباتي. okay بنستعمل sand. ان شاء الله نلاقي اشي حلو هون بهذا الكهف. ان شاء الله ما يكونش بسم الله مسكر. holy. طيب منيح، استفدنا كتير بهذا ولقينا spawner، بس خسارة ما لقيناش name tag، كان لازم نلاقي name tag. طيب هسا راح ارجع لبيتي واعمل اغراض من iron اللي اخدته واواعي armor وهاي الاشياء، واجمع كل الموارد اللي اخدتها وارجع لكم. okay هاي هي كل الموارد اللي لقيناها من iron، 64 stack iron وشوي وقريب لستاكين يعني. طبعا استعملت 3 لل iron pickaxe و13 gold ingot، يعني هني ingot يعني، و27 redstone، و2 bucket مي، وال saddle تاع الحصان او الخنزير، و8 string لسه رح اسوي منهم bow، ولحم الزومبي، وال gunpowder اللي من creeper. طبعا هدول وانا على ال peaceful اخدتهم. وال wheat عادي نعمل منه خبز او بنجذب الحيوانات النا. طبعا رح نعمل مزرعة له. وال bone اللي نعمل منه bone meal او نجيب كلاب. والمشروم رح نعمل منه اكل، يعني بنستعمله. واهم اشي واحلى اشي بهاي الحلقة ال golden apple اللي notch المطورة، اللي بس تاكلها بزيد لك craft كامل من القلوبة. وطبعا كمان هذا شي حلو، الكتاب المطور unbreaking اي. okay، رح نستعمل ال draw اذا لقينا diamond. عملت شي من diamond رح استعمل بس للاشياء ال diamond ية، لانه diamond اشي نادر. و golden apple عادية اللي هي بتاخد. okay، بس بدي احكي شغلة عن golden، هاي ال apple بتحتاج، okay، بتحتاج هون كله gold، بلوكات gold، هون gold، ايه هون تفاحة apple، فكله يعني بتستهلك حوالي 81 gold عشان تعملها. oh my god. مثل ما تشوف اعزائي المشاهدين، عملنا كل اغراضنا من كل السيف وال pickaxe وال axe وال shovel وكله من iron، كان وطلع شكلنا كتير حلو. طبعا الحلقة الجاي راح تكون، طلع ال armor عندي. okay، الحلقة الجاية راح تكون مع، يعني مش peaceful، بس راح تكون normal، مش easy، easy هبل. راح نحطها normal، وطبعا راح نواجه كتير اشياء، وراح نعمل مزرعتنا الحلوة وندور ندور، نشدد على كلمة ندور، ونحاول ندور ونلاقي حيوانات بهالمنطقة. طبعا حتى squid fish، هذا squid اللي بيسبح الازرق، حتى squid fish. و بندور يعني، وبنروح على هديك المنطقة اللي ورانا، مش شايفينها؟ ديك المنطقة اللي غاد بنحاول نروح نستكشفها. وطبعا رح نقيم هاي الأشجار كلها وننظف، رح ننظف هون حوالينا، هاي غراض شي، هاي زتيت هيك. رح ننظف هاي المنطقة، يمكن انه هاي الجزيرة عملنا اشي فيها تكون تابعة هون، هاي جسر او شي خفيف. اوه سايرة بحاله. okay، هاي بداية المزرعة تكون من هون، فترقبونا قريبا ان شاء الله في الايام الجاي بحلقة جديدة single player، ومع السلامة.